بعد الفيديو ده هتغير تفكيرك تماما عن الشغل الاصلي افضل ولا الشغل المضروب افضل. حد يقول لك ايه ده، هو ده سؤال يعني حتى في مجال للنقاش؟ مش محتاجه يعني نصاحه، لا طبعا الشغل الاصلي افضل من الشغل المضروب. طب اسمع معايا الفيديو ده وانت في النهايه هتحكم بنفسك وهتقول ان كان الشغل الاصلي افضل ليك كمستهلك ولا الشغل المضروب افضل ليك كمستهلك. الفيديو ده مهم جدا للناس المقبلين على شراء اساس منزلي، لان فيه معلومات مهمه جدا هتفيدك جدا جدا. حد يقول لك مش محتاجه فزلكه، الشغل الاصلي طبيعي يكون افضل من الشغل المضروب. لا طبعا، في احيان كتير بيكون الشغل المضروب افضل بكتير جدا من الشغل الاصلي ليك كمستهلك. وفي نهايه الفيديو انت بنفسك هتحكم على الموضوع ده. لازم الاول نقول ايه تعريف الشغل الاصلي وايه تعريف الشغل المضروب. طبعا الكلام دوت ما بين اوساط المصنعين للاساس المنزلي، الناس اللي بتصنع بس هم اللي عارفين المعلومات دي، ومحدش هيقولها لك غير العبد لله. زي ما اتعودنا ان احنا بنقول كل المعلومات اللي تفيد العميل بشكل عام. فيديو فيه معلومات قيمة ودسمة جدا جدا، لازم تشوفها لحد النهاية. مبدئيا الشغل الاصلي، التعريف بتاع لما احنا نقول مثلا غرفة النوم دي الغرفة الاصلية، او الانتريه ده الانتريه الاصلي، او غرفة الاطفال دي الغرفة الاصلية. يعني ايه الشغل اللي بياخد اللقب بتاع الاصلي، تمام، جنب الاسم بتاعه. يعني الغرفه دي يقول لك الغرفه دي مثلا الاصليه بتاعتها، او غرفه الاطفال دي الاصليه بتاعتها، او الانتريه ده الانتريه الاصلي بتاع الموديل ده. طيب مبدئيا علشان قطعه الشغل تاخد اللقب ده بتبقى من اول مصنع ينفذها. يعني مثلا هندي مثال على غرف النوم، مثلا في حد هيعمل غرفة نوم بيطلع التصميم بتاعها الرسم بتاعها وبيطلع الطبعات بتاعتها، فده اول حد ينشئ الغرفة دي، اول حد يصنع الغرفة دي. طبعا بيكون تعب جدا على التصميم بتاعها، تعب جدا على ان هو يطلع الطبعات بتاعتها، تعب جدا على تنفيذها علشان يطلعها بمقاسات مظبوطة ويطلع كل حاجة فيها ممتازة، تمام. ده اول حد بيصنع الغرفه، وطبعا بيعملها بخامات كويسه جدا. احنا طبعا بنتكلم عن الشركات اللي في نفس مستوى فنون الاساس، الناس اللي عندها مصانع، اللي عندها امكانيات تطلع تصميم وتنفذه في مصنعها وبعدين تبدا تعرضه على الجمهور. اول شركه بتنفذ التصميم لاول مره هو ده المنتج اللي احنا بنسميه بنقول عنه الغرفه الاصليه للشغل، سواء غرفه نوم او انتريه او سفره او ايا كان. طيب نروح بقى على الجانب الثاني، الشغل المضروب. طبعا حد يقول لك يا عم الراجل ده اتجنن، هو في حاجه اسمها ان الشغل المضروب يكون افضل من الشغل الاصلي؟ اه والله، اسمع بس معايا للاخر وهتحكم في النهايه بنفسك على الكلام ده ان كان صح ولا غلط. احيانا كتير بيكون الشغل المضروب افضل بكتير جدا من الشغل الاصلي، وهشرح لك بالتفصيل وانت بنفسك هتحكم على الموضوع في نهايه الفيديو، تمام. طيب الشغل المضروب عندنا بينقسم لقسمين. القسم الاول ان بيجي حد غشاش ونصاب وحرامي بيروح يشتري الغرفة الأصلية اللي احنا لسه متكلمين عنها من شوية، بيروح واخدها موديها عنده المصنع وبيبدأ يعمل لك نفس التصميم بالظبط بالحرف الواحد، ولكن على خامات مغشوشة، خامات تعبانة جدا، رديئة جدا، رخيصة جدا، لكن بيدي لك نفس الشكل ونفس الألوان على المنتج اللي هو بينفذه. هنا دي بيقول لك ده شغل مضروب، تمام. طبعا ده القسم الاول من الشغل اللي بيطلق عليه مضروب، اللي هو حد بيجيب الغرفه يعملها على خامات رديئه جدا علشان طبعا التكلفه معاه تقل بشكل كبير جدا ويبيعها بسعر عالي. ده كده اسمه شغل مضروب. طبعا ده الناس اللي بتعمله ناس حراميه ونصابين وناس معدومين الضمير بكل ما تحمله الكلمه من معنى. طيب اركن دول على جنب، احنا ما بنتكلمش عن دول، احنا بنتكلم بقى على الناس التانية اللي بتعمل شغل مضروب، تمام. يعني ايه شغل مضروب بقى؟ طبعا الشريحه الاولى دي دولت نصابين وحراميه وناس عايزين يتحرقوا، ملناش علاقه بيهم. احنا بنتكلم بقى عن الشريحه اللي هي ما بين الشركات والمصانع والمعارض العاليه جدا، اللي يعني ممكن تلاقي عنده شغل مضروب عادي جدا ويكون افضل مليون مره من الشغل الاصلي. طيب بتيجي شركه تانية يكون مثلا في غرفة نوم، هندي مثال مثلا على غرفة نوم مثلا، هنسميها مثلا الغرفة ألف، تمام. هندي مثال عليها الغرفة ألف دي، في شركة أو في مصنع طلع تصميم وتعب على الفرم وعمل كل حاجة علشان خاطر ينشئ موديل من أوله لآخره، ويبقى هو ده صاحب الغرفة الأصلية اللي هي الغرفة ألف دي. كلام جميل. طيب بيجي مصنع تاني أو شركة تانية مش هو اللي منفذ الغرفة دي، فبيروح جايب الغرفة ألف دي
الغرفه الاصليه، تمام، يحطها في المصنع عنده، ويبدا يشوف الغرفه دي هل هو ليه ملاحظات عليها ولا لا، هل فيها عيوب ولا لا، هل فيها مشاكل ولا لا. ان كان فيها عيوب او مشاكل بيبدا هو يتلاشاها او بيبدا يعدلها في النسخه اللي هو هيعملها. وخد بالك احنا كده بنتكلم عن المصنع التاني ده اللي بيعمل الغرفه المضروبه، ركز معاه جدا. طيب هتيجي هنا اهو تقول لي طب ما هي غرفه مضروبه، لا ما هو انت افصل ما بين الغرفه المضروبه اللي خشبها تعبان ووحش ورديء، وما بين الغرفه المضروبه اللي هي مصنع تاني بيعمل نفس الغرفه ولكن ما تعبش في التصميم بتاعها، ما تعبش في الفورم بتاعتها، ما تعبش في السوق بتاعها. بيجيب الغرفه يحطها عنده في المصنع، يعمل عليها مراجعه شامله، يشوف ان كانت الغرفه دي فيها اي مشاكل ولا لا، وان كان فيها اي مشاكل من اي نوع بيبدأ يعدل ويصلح المشاكل دي عشان يطلع بنسخة افضل كمان من النسخة الاصلية. ده رقم واحد. رقم اتنين، ممكن المصنع اللي بيعمل الغرفة المضروبة ده يحط فيها خامات يمكن اتقل وافضل من المصنع اللي عمل الغرفة الاصلية، خد بالك من دي. طيب تقول لي ازاي؟ يعني من باب اولى المصنع الاولاني اللي عمل الغرفة دي يحط اتقل خامات فيها، لا ممكن يكون المصنع الاولاني اللي عمل الغرفة الاصلية ده يعني صرف كتير على التصميم وصرف كتير على الطبعات بتاعت الغرفة وعلى تنفيذها لأول مرة، فبالتالي ممكن يلم الدنيا في التكلفة شوية من حتة الخامات. أما المصنع اللي جاله على الجاهز ده، تمام، دوت بيكون عنده الرفاهية، ما صرفش حاجة على التصميم، ما صرفش حاجة على التنفيذ أول مرة، ما هدرش حاجة، واخدها من الآخر كده متقشرة، فهيبدأ ينفذ على طول، ما عندوش مصروفات في اللي احنا قلنا عليه ده. فممكن تلاقي المصنع اللي بيعمل الغرفة المضروبة بيعالج المشاكل، ان كان في مشاكل في الغرفه الاصليه بيعالجها، فبالتالي بتكون النسخه الافضل من الاصليه كمان، وبيحط فيها خامات بشكل محترم جدا، بيبقى كريم جدا معاها لانه ما صرفش على التصميمات والكلام ده. في النهايه تحط الغرفتين جنب بعض تلاقي الغرفتين شبه بعض بالملي بالملي. وممكن تكون الغرفه المضروبه افضل 1000 مره من الغرفه الاصليه. ليه بقى؟ اللي بيعمل الغرفه المضروبه عنده فرصه انه يراجع ويشيك على الغرفه ان كان فيها اي عيوب يتلاشاها في النسخه الاخيره. ده رقم واحد. رقم اتنين، ما عندوش مصروفات، ما عندوش حمل تقيل في المصروفات بتاعه الغرفه. تعال بقى نشوف الغرفتين، الغرفه الاصليه والغرفه اللي برضو بتحمل لقب غرفه مضروبه. طبعا حد دلوقتي هيقول لك ايه، الراجل ده عشان بيشتغل في الغرف المضروبه فهو يعني طالع يقنع الناس بالكلام ده. لا، الكلام ده طبعا مش صحيح. احنا بالفعل في بعض الموديلات احنا بنعملها عندنا بتكون تبع المصانع تانية او لشركات تانية بنجيبها نصنعها عندنا في المصنع، لكن بفضل الله بنعملها افضل من النسخة الاصلية 1000 مرة. وفي موديلات كتير جدا بتبقى بتاعتنا احنا اللي بنكون مصنعينها، بتبقى النسخة الاصلية بتاعتها خارجة من عندنا وبنشوفها في تقريبا في كل شركات ومعارض اللي لسه موجودة في مصر. وده شيء طبيعي جدا ان الناس تنقل من بعضيها، ده شيء طبيعي جدا يعني. نرجع لموضوعنا عشان ما نتوهش من بعض. تعال بقى نحط الغرفتين، الغرفة الأصلية جنب الغرفة المضروبة. ممكن تلاقي الغرفة المضروبة اللي احنا بنتكلم عنها دي أفضل 1000 مرة من الغرفة الأصلية. هي بتتسمى مضروبة علشان كده، اللي هو جاب موديل عمله على الجاهز يعني. إن كان فيها أي مشكلة من أي نوع بيبدأ يعالجها في النسخة بتاعته، لأن هو خلاص خد الموديل اللي على الجاهز، عنده الرفاهيه بتاعت ان هو يعدل ان كان فيها عيب يعدله او يصلحه. بيبقى كريم جدا في التصنيع بتاعها، بيحط خامات بقلب جامد جدا لان ما عندوش الحمل بتاع المصروفات الاوليه لتصنيع اول موديل للغرفه. تعال بقى نشوف سعر الغرفه الاصليه بتتباع بكام وسعر الغرفه المضروبه اللي احنا بنتكلم عنها في الفئه العاليه دي. ما بنتكلمش عن الغشاشين والنصابين، لا احنا بنتكلم عن حد عمل موديل مش هو اول حد يصنعه. تعال بقى نشوف السعر هنا والسعر هنا. ممكن تلاقي غرفه نوم الغرفة الأصلية بتتباع مثلا ب 85,000 جنيه، وهي أصل التكلفة بتاعتها مثلا 35,000 جنيه. حد يقول إيه ده؟ هم بيكسبوا كل ده؟ والله العظيم بيكسبوا كل ده. اللي بيعمل غرفة نوم أصلية ممكن يكسب فيها، يعني ممكن يكسب فيها 55,000 جنيه، 60,000 جنيه عادي جدا. يقول لك دي الغرفة الأصلية اللي هو أول حد يعملها، تمام؟ طيب اللي عمل بقى الغرفة المضروبة كلفته 35,000 جنيه لكن الموديل مش بتاعه، فيبدا يعمل ايه؟ ممكن يبيعها مثلا ب 40 ب 42 الف جنيه. تلاقي النسخه المضروبه من الغرفه افضل، ما فيهاش اي اخطاء نهائيا، لان لو في اخطاء في النسخه الاصليه اللي بيضربها تلاشى المشاكل دي وعالجها. حط خامات اتقل وافضل من اللي عمل الغرفه الاصليه لان عنده الرفاهيه بتاعت
ان هو ما صرفش في البدايه كتير، فبالتالي هيحط خامات بقلب جامد وهيبيعها بسعر ارخص. تلاقي مثلا ده بيبيع الغرفه مثلا ب 40 ب 42000 جنيه، ب 45000 جنيه يا سيدي، والتاني بيبيعها ب 85000 جنيه. دي الغرفه الاصليه ودي الغرفه المضروبه. الشركات والمصانع التقيله اللي بتعمل شغل محترم، ما بنتكلمش عن الناس اللي بتغش الشغل، ده موضوع تاني. في فرق ما بين غرفه مغشوشه وما بين غرفه مضروبه، خد بالك من دي. يقول لك ده ضرب سعرها، ده ضرب الموديل، تمام، ضرب سعرها يعني الغرفه بتتباع ب 85000، هو عمل نفس الغرفه او افضل وبيبيعها ب 45000 جنيه. انت دلوقتي بقى السؤال ليك انت كمستهلك، لو انت قدامك غرفتين، غرفه اصليه وغرفه تانية مضروبه بالطريقه اللي احنا بنتكلم عنها. الغرفه المضروبه هنا في الغرفتين اللي قدامنا دول، الغرفه المضروبه لو في اي اخطاء في الغرفه الاصليه المصنع التاني تلاشاها وخاماتها افضل او اتقل من الغرفه الاصليه، ولكن هي بنفس المقاسات بنفس الشكل بنفس التفاصيل بنفس الفينش ويمكن اعلى في كل حاجه. واللي بيبيع الغرفه المضروبه بيبيعها مثلا ب 40 ب 42 ب 45000 جنيه، واللي عنده الغرفه الاصليه بيبيعها ب 85000 جنيه. انت كمستهلك هتشتري الغرفه الاصليه ولا هتشتري الغرفه المضروبه؟ السؤال ده ليكوا انتوا، ردوا عليه في التعليقات. سلام.